ما تكومباريش روحك، كون créatif في حياتك، ما تعاودش تكوبي حياة تاع انسان واحد اخر وتابليكيها على روحك. بزاف ناس حاطين des repères في حياتهم مبنيين على حياة ناس واحد اخرين، soit النجاح، l'avenir، لهنا. ما ديرهاش mathématiques 1 plus 1 égale 2. قال هذاك الانسان راه عايش غاية parce que عنده هادي وعنده هادي وعنده هادي، donc انا خصني les mêmes تاع هذوك الانسان هادي وهادي وهادي باش نكون كيفه. Non، اسمح لي بصح هنا راك غلط. ربي راه كل واحد مسطر له حياته، donc انت كي راح تكوبي على الناس ولا تقعد تعس في الناس شدير باش دير كيفهم، ولا داير في بالك راح كي غير مين راح دير كيفهم راح تلقى les mêmes résultats، هنا راك تضيع في وقتك. وحنا هذه ظاهره في المجتمع تاعنا، تلقى les tendances. Par exemple في ال commerce تلقى واحد par exemple في un quartier حل je sais pas دار حانوت boucher، ايا كاع ونجح تمشى له مليح هذاك le projet تاعه، donc كاع الناس اللي بغاو هما تاني ينجحوا ويديروا دراهم يروحوا يحلوا boucher في le même quartier، alors que هذا كيبقى toujours في le stade تاعه ناجح وانتيا ما راحش تنجح. Donc هذا الانسان تلقى la même vision في كاع حياته. هذاك الانسان شرا tricot Nike، جاه شباب، انا تاني خصني نشري هذاك تريكو هذاك النايك باش انا تاني نولي نبان كيفاه. Non، ما عندكمش la même taille. دار فيديو في اليوتيوب، انا تاني ندير فيديو في اليوتيوب. Non، c'est pas ماشي كيما، ماشي هذه هي الدنيا. خاصك تكون créatif في حياتك، تشوف انت شي يخرج عليك، شوف انت البيئة تاعك، شوف les moyens تاعك. ربي خلق وفرق، كاين اللي عطاه الصحة، كاين اللي عطاه المال، كاين اللي عطاه الذرية، كل واحد واش عطاه ربي. Donc ما لازمش ديرها des mathématiques، كون créatif في حياتك.